بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، هيا بنا نتعرف على سماحة التشريع الإسلامي. ورد عن ابن عباس رضي الله عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تجاوز عن أمتي في الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. وفي رواية: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. وتعالوا بنا نتعرف على معنى الخطأ ومعنى النسيان ومعنى الإكراه، وكيفية التيسير والسماحة في التشريع الإسلامي في أن الله سبحانه وتعالى رفع عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم ما أخطأوا فيه وما نسوه وما استكرهوا عليه. نبدأ أولا بقوله صلى الله عليه وسلم: رفع عن أمتي الخطأ. ما هو الخطأ؟ الخطأ ضد الصواب، وهو فعل ما لا يصلح للإنسان فعله. أخطأ يعني فعل ضد ما هو صواب وما هو صحيح. أحيانا يفعل الإنسان فعلا لشدة تسرعه أو لكثرة تهوره فيخطئ طريق الصواب ويفعل طريق الخطأ. إذا فعل الإنسان المسلم فعلا فيه خطأ فإن الله سبحانه وتعالى تجاوز للأمة الإسلامية عن هذا الخطأ. أو كان ذلك قبل؟ لا، في الشرائع السابقة كان الناس مؤاخذون على أفعالهم. أما في شريعة النبي صلى الله عليه وسلم فإن الله سبحانه وتعالى أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن المسلم إذا فعل شيئا على سبيل الخطأ فإن الله يرفع عنه الإثم. ما معنى رفع عن أمة الخطأ؟ أي أن الأمة لا تخطئ، أو أن أفراد الأمة الإسلامية والمسلمين لا يخطئون أبدا. إن معنى رفع عن أمتي الخطأ أي أن الله سبحانه تجاوز عن الأمة الإسلامية فلا يؤاخذهم بما أخطأوا فيه. خذ مثلا عندك الصلاة، قد يخطئ المسلم فيصلي صلاة الظهر 5 ركعات، هذا خطأ لأن صلاة الظهر 4. إن الله سبحانه وتعالى يتجاوز عن هذا الخطأ. خذ مثلا السهو في الصلاة، بعض الناس يصلي ويسهو في صلاته فينسى التشهد، ينسى التسبيح، ينسى بعض السنن. إن الله سبحانه وتعالى تجاوز عن هذا الخطأ وتقبل الصلاة صحيحة بإذن الله. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أخطأت في الحج، فذبحت قبل أن أرمي، فرميت قبل أن أطوف، فطفت قبل أن أسعى. في كل هذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: افعل ولا حرج. ما معنى ولا حرج؟ أي أن الله سبحانه وتعالى لا يؤاخذك على ما أخطأت فيه. ولذلك يعلمنا القرآن الكريم دعاء جميلا في آخر سورة البقرة يدعو به المسلم عندما يخطئ، ويدعو به المسلم وقاية من الخطأ. يقول الحق سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. وفي سورة الأحزاب يعلل الله سبحانه وتعالى في كلامه وفي كتابه الكريم للمسلم سبب هذا الخطأ، أن الإنسان قد يكون أحيانا مشغولا بشيء ويفعل خلافه فيخطئ فيه. يقول سبحانه: بسم الله الرحمن الرحيم: ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. يعني لا تستطيع أنت أن تلتفت إلى شيئين في آن واحد. ما جعل الله لرجل
من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم، إلى أن قال ولكن ما تعمدت به قلوبكم. إذن فإن الله سبحانه وتعالى يتجاوز عنا فيما أخطأنا، لكن يؤاخذنا فيما نتعمد فيه. أحيانا يجري على لسان الإنسان أقوال على سبيل الخطأ فيها حلف اليمين، تقول له يا أخي كل معي وتغدى معي، يقول لا والله أكلت، لا والله لا والله. هذه كلمة لا والله فيها قسم، فإن كلمة والله قسم. هل يؤاخذك الله سبحانه وتعالى على هذا القسم؟ تقول السيدة عائشة كنا نعد من لغو اليمين لا والله وبلا والله، هذا على سبيل الخطأ. ولذلك يقول الحق سبحانه وتعالى موضحا أنه لا يؤاخذ الإنسان على ما تعجل في كلامه فيه وأخطأ فيه. يقول سبحانه بسم الله الرحمن الرحيم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، يعني إذا قلت يمينا لغوا لا يحاسبك الله عليه. وتقول السيدة عائشة تفسر هذا اللغو كنا نعد من لغو اليمين لا والله وبلا والله. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، أي بما أردتم وعزمتم ونويتم على قوله وقصدتم ذلك. هذا رحمة من الله سبحانه وتعالى في تشريعه الإسلامي ألا يؤاخذ الإنسان على خطئه. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.